ملينا والله. انا يعني واحد من الناس اللي مليت انه هذا ربع فلان وهذا ربع فلان. وانا عندي رسالة اريد اوجهها. المهزلة الكروية اللي حدثت للكرة العراقية من يتحملها؟ منو؟ من تدخل وفرض رايه وتدخل حتى في عملية اختيار من هم يقودون كره القدم العراقية. الان كره القدم امام العالم، خلي يعرفون هدف سامي ورسالة واضحة. عندما يقوم من هم مختصون بكره القدم بناء الاستراتيج وبناء الرؤية وبناء الاهداف، فانك ستصل الى اهدافك. مو احنا شفنا انه كره القدم الان صار بها اهتمام وصارت بها رؤية وصارت بها اغراض وصار بها مال، اجت انفرضت علينا الاحزاب وانفرضت علينا الشخصيات، وبدوا الان يتحكمون حتى في عملية من يقرر في كره القدم. انا اريد اسالك سؤال، ماكو لاعبين الان اكو ناس فرضتها بالمنتخب؟ خلينا نكون واقعيين، انا وياك الاخوان ما يتحملون المسؤولية، ماكو؟ اذا تقول لي ماكو فمعناها انت مو عمر اللي انا اعرفك. الان علينا ان نقف نعترف انه احنا من خذل المنتخب، احنا الناس المسؤولين على كرة القدم، احنا من خذل كرة القدم. كرة القدم العراقية ما تظهر بهذا السوء.